الفيديو ده انا اتسألت عليه كتير جدا وجالي في الكومنتات ناس سألت ازاي استلم حوالة من جوه مصر او من بره مصر، سواء عندي حساب بنكي او مش عندي، وايه اللي المفروض اديه للشخص اللي بره مصر او جوه مصر عشان يبعت لي فلوس على الحساب البنكي بتاعي او على البطاقة البنكية بتاعتي. كل ده واكتر هنعرفه لكن بعد الانترو. بسم الله الرحمن الرحيم، معاكم احمد خضر من قناه ايجي فوكس تكنولوجي، والنهارده واحد من اهم الفيديوهات ليا هنا على القناه، لانه بيلخص من الاخر كده كل الفيديوهات اللي شرحناها الفتره اللي فاتت في فيديو واحد. لذلك عايزك تركز في كل تفصيله في الفيديو، ومش عايزك تجاري اي حته. ويا ريت في بدايه الفيديو تعمل لنا لايك حلو وتشترك في القناه لو مش مشترك وتفعل الجرس، ولو عجبك الفيديو في الاخر شيره لاصحابك عشان الكل يستفيد. خلينا في الاول نتكلم على انت واحد عندك حساب بنكي، ايه المطلوب منك ان انت تديه للشخص ده عشان يوصل لك الفلوس بدون اي مشاكل. لو عندك حساب في اي بنك هنا جوه مصر، عندك 4 حاجات لازم تديها للشخص ده. اول حاجه اسم البنك اللي هو المفروض يحول لك عليه، واسم الشخص اللي بيتحول له عليه، يعني سواء لو الحساب ليك يبقى اسمك بالكامل كما موضح في اسم الحساب البنكي، وتدي له حاجه اسمها الايبان، والرقم اللي قدامكم ده متكون من 29 رقم، وده اهم شيء لازم تديهوله صح عشان ما يحصلش اي غلط. والحاجة الرابعة وهو السويفت كود، وده اللي بيمنع ان يبقى فيه خصومات. لازم كل بنك بيبقى ليه حاجة اسمها سويفت كود، وحاول تجيب السويفت كود اللي معلوش خصومات. طب ده بقى بيفيدني في ايه؟ ده بيفيدني ان الفلوس بتوصلني على حسابي البنكي بدون اي خصومات وبتوصلني صح. طب لو الشخص ده بعت لي الفلوس على رقم غلط، في امكانيه ان الفلوس لو وصلت على رقم غلط ان هي ترجع، لان ده تحويل من بنك لبنك، وهو دي الميزه بتاعه التحويلات البنكيه. طب السويفت كود ده بيفيدني في ايه؟ تعالوا نتكلم كده على الناس اللي بتستلم حوالات من جوجل ادسنس. ناس كتير بتشتكي ان ساعات بيجي لها خصومات، يعني بتتراوح ما بين 25 دولار ل 5 دولار. طبعا ده بيبقى بسبب ان هم بيختاروا سويفت كود بيعمل خصومات. يا ريت يا جماعه اللي يجي يستلم اي حواله يختار السويفت كود بتاع البنك الخاص بيه اللي هو يكون عليه اقل خصومات، عشان دي اكتر سؤال الناس بتساله. فكل المطلوب منك ان انت تديله ال4 حاجات دي، وهتوصلك الحواله من يوم ل3 ايام عمل، يعني ما فيهمش الخميس والجمعه، ولو من دوله اجنبيه شيل السبت والحد. ونفس الموضوع بالنسبه لبايونير او وايز. بايونير مش بيطلب السويفت كود، عشان كده لو في تحويل دولاري على حسابك بيبقى فيه خصم، ودي حاجه غصب عنك، انت بتحط له بس اسم الشخص واسم البنك ورقم الايبان. طب بالنسبه بقى للفئه الاكبر، الناس اللي ما عندهاش حسابات بنكيه، سواء ناس كبار في السن او الشباب الصغيرين اللي لسه ما قدروش يفتحوا حساب بنكي، تعالوا كده نتكلم ايه المطلوب منك. انت اي بطاقه بنكيه مسبقه الدفع بتطلعها، واتكلمت هنا على فيزا الاهلي مسبقه الدفع او الماستر او الميزه، واتكلمت برضو على بطاقه حوالتي من بنك مصر، واي بطاقه مسبقه الدفع بنكيه بتقبل الحوالات الخارجيه. طب لو انا مش عارف هل البطاقه بتاعتي بتقبل الحوالات البنكيه ولا لا، اسال الموظف. لو قال لك بتقبل يبقى خلاص. ايه بقى اللي بيميز البطاقات دي؟ البطاقات دي انت زي ما انت شايف كده، البطاقه اللي قدامك دي بطاقه ماستر كارد مسبقه الدفع من البنك الاهلي المصري. بيبقى تحت الورقه البيضاء اللي انا حاططها 16 رقم، قبلهم بتحط 3 اصفار وتقدر تستلم حواله بنكيه من بره مصر. اما لو جوه مصر ما بتحطش ال3 اصفار دي وبتحطها على 16 رقم. طيب نفس الموضوع ده على فيزا الاهلي مسبقه الدفع، ونفس الموضوع ده على ميزه، بس طبعا زي ما قلت لكم الفيزا قبولها اوسع على المستوى العالمي. بطاقه حوالتي اللي اتكلمت عنها في بنك مصر قبل كده ما بتحطش ال3 اصفار دي، تدي للشخص ال16 رقم. هل الطريقه دي بتنفع مع كل الناس؟ لا، مش بتنفع مع كل الناس. ليه؟ يعني انت مثلا لو عايز تستلم حواله من موقع، الموقع ده طالب ايبان، الايبان ده رقم متكون من 29 رقم، اما لو حطيت 3 اصفار قبل 16 رقم يبقى متكون من 19 رقم. وده اكتر سؤال بيجي، ما ينفعش تحط 19 رقم مكان ال 29 رقم، لازم تبقى متاكد ان الموقع ده او التحويل ده بيقبل التحويل على الكروت المسبقه الدفع، لانه لو مش بيقبل الحواله حرفيا ممكن تروح عليك. وهو ده الفرق، عشان كده قلت لكم التحويلات البنكيه ممكن نسترجعها، لكن التحويلات على البطاقات المسبقه الدفع ممكن تحصل فيها مشاكل، وممكن الفلوس تتعلق تبقى طلعت من البنك اللي الشخص بعته وما توصلكش، فالبنك ده يقول لك انا ما عنديش علم، انت حاطط ارقام غلط او ما وصليش حاجه. ونفس الشخص ده برضو يكون باعت لك على الارقام وما يكونش
بيخش البنك ده بيحول فانت لازم تتاكد من الموضوع ده قبل ما تبعته. عشان كده نصيحه عامه، لو انت بتتعامل مع موقع والموقع ده بيطلب ايبان، يا ريت تفتح حساب بنكي، وانا اتكلمت على حسابات بنكيه كتير جدا على القناه هنا. اما لو الموقع ده ممكن يحول على بطاقه مسبقه الدفع فما فيش مشكله. طيب ايه بقى البنوك اللي بره اللي بتتعامل مع بطاقات المسبقه الدفع؟ في مقاله هتلاقوها في وصف الفيديو اتكلمت فيها عن اغلب البنوك او اغلب الدول اللي بتتعامل مع بطاقات مسبقه الدفع. لكن لو انت راجل شغال فريلانسر وشغل بقى على الانترنت والكلام ده، يا ريت تفتح حساب بنكي عشان يتحول لك على الايبان والسويفت كود، لان دعم البطاقات المسبقه الدفع في شغل الفريلانسرز مش بينفع. بالنسبه بقى لكارت ميزه، كارت ميزه انا قلت لكم ان هو ليه مميزات كتير جدا، بس هو كارت الى حد ما محلي شويه، مش هتقدر تشتغل عليه على الانترنت. وان شاء الله هعمل تجربه كامله عن معاملاتي مع كارت ميزه وايه اللي بينفع معاه وايه اللي مش بينفع. تقدر تستلم منه حواله من الدول العربيه، بس طبعا لو انت معاك فيزا اتعامل معاه اكتر، وده مش تحامل على الماستر كارد او على ميزه، انا بكلمكم على التجربه الشخصيه وعلى التحويل هيبقى افضل عليك. وبرده من اكتر الاسئله اللي بتجيلي، هل كارت ميزه للمرتبات ينفع تستلم عليه حواله من بره مصر؟ طبعا هو في النهايه كارت ميزه، بس برده لو هو من البنك الاهلي هتحط قبله 3 اصفار قبل 16 رقم. اما لو من بنك تاني لازم تتاكد من الموظف ان الكارت ده يدعم التحويلات الخارجيه. اما بقى لو تحويل بنكي فكله بيقبل التحويل البنكي بالايبان والسويفت كود، انت كده في قمه الامان. اما بقى لو معاك البطاقات البريديه زي ايزي باي او يلا باي او حساب التوفير او دفتر التوفير بتاع البريد، كل المطلوب منك ان الشخص ده بيبعت لك حواله بريديه على ارقام الفيزا او على رقمك القومي، وبالتالي هتقدر تسحبها بالفيزا. وهتلاقوا هنا في القناه بنوك كتير جدا اتكلمت عنها وازاي تفتحها، وازاي كمان برضو تفتح حساب بنكي بدون اثبات دخل، وايه الشروط اللي ممكن تنطبق عليك وتفتح حساب بنكي. وهل ينفع للاجانب تفتح حساب بنكي؟ طبعا ينفع تفتح حساب بنكي للاجانب جوه مصر. لو في اي حد عنده اي سؤال يتفضل يكتبه في الكومنتات. شكرا جدا يا جماعه لحسن استماعكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.